السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ Bon، جبت لكم واحد الصفحة واسمها سينغاليه تحكي على تاع البالون، تحكي على المباراة تاع الجزائر والسينغال النهائي، وركزت على الجماهير بزاف. هضرت واحد الكلام bon ما عجبنيش، ولكن normal، يعني على بالكم قبل المباراة surtout نهائي يبداو يضربوا وكذا وكذا وكذا. دوك تشوفوا الكلام اللي قالوه كيما راكم تشوفوا، اسمها Le Quotidien هادية SN Sénégal. مضيف ليس بالامر السهل على الاطلاق، لان العديد من العوامل التي لا يمكن السيطرة عليها تلعب دورها، مثل مساهمة الجمهور الجزائري والاستفزازات، تسمع، الاستفزازات قبل واثناء المباراة، وخاصة الحكم. لكن مع فارق جدا نشوفوها في الملاعب العالميه، وانتم لو كان رانا في السينغال راح ديروا نفس الشيء، ما راحش يسب، ما راحش يصدم، ما راحش يعني ما زازتها تدليك قائد ابطال افريقيا كاليدو كوليبالي. كاليدو كوليبالي دار تصريحات، انا سمعتها، زعما يشجع فيها كيما احنا اللاعبين تاعنا يشجعوا، قال لك تقدم.